يقول: هل يجوز للمصلي إذا عطس أن يحمد الله أثناء الصلاة؟ وكيف إذا كان المصلي إماما؟ يجوز له أن يقول الحمد لله فيما بينه وبين نفسه ولا يرفعها. نعم. وإن لم يفعل فلا شيء عليه، لأن الحمد لله ذكر، إلا أنه ليس من أعمال الصلاة في هذه الحالة، وإنما قصد به العطس، لكن لا بأس بذلك إن شاء الله. جزاكم الله خير.